من اجواء زيارة لبنان. انا بس بدي رد على اخواتي وحبايب قلبي السوريين اللي هن على راسي اكيد، الكتار دائما معي وبصفي وكل شيء. بس طبعا في ناس وقت اللي كنت نزل شيء انا باسطنبول كانوا يقولوا لي انه شوف عندك بلبنان، روح شوف عندك بلبنان كيف بيتعاملوا معنا وكيف ما بعرف شو بيعملوا فينا. ليكو انا هلا بمكان هون عنا بلبنان، اخونا الحلو، شو الاسم كريم؟ انا بشار. بشار، هلا ببشار. حبيبي قلبي بشار. بس كده عم بساله لبشار والله قبل ما افتح الفيديو هلا عم بساله انه نحن بنعنصر عليك شيء لحتى كسر الدنيا بلبنان، لانه ممنوع ممنوع حدا يعنصر. كل معتدي خسران. في عالم عاملتنا اكثر ما بنستاهل، في عالم ما عرفت تقيمنا، في عالم قيمناها نحن، عرفت كيف؟ ما شاء الله. كل واحد بيرجع شلون متربي، حسب اصله حسب ذوقه، يعني الشغلة ما بدها، بس بدها شوية نظر وشوية فهم. وشكرا لك. لك اسم الله عليك وعلى فهمك انت حبيب قلبي. لك الله يحميكم. شكرا للبنان اللي حوتنا اكثر من 10 سنين. لك ما في فرق، ما في حوتنا، ما لا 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 خلص ما تكمل، خلص بكفي. انا بس بدي يا جماعة اوصلكم انه نحن ما في شيء اسمه لبناني وسوري وفلسطيني وعراقي وتونسي ومغربي، نحن واحد كلنا سوا حبايب القلب. يلا görüşürüz، قولوا بلال مش معنا كمان من لبنان وعم ببيض هيدا والله بنكسره اللي بيعمل عنصرية، بنكسره وين ما كان. انا كسوري بفتخر، نحن كلبنانيين نفتخر فيكم كمان حبيبي. خلص ولا شيء، نحن بنحبكم. يلا حبيبي، انا هذا الكلام ما بدي اسمعه، كنت بشار حبيبي على راسي، يساعده يا غالي. Bye bye حبيبي.